ممكن افهم كنت فين؟ انت مستنيني ومكلف خاطرك عشان تسالني كنت فين؟ ما انا لازم اعرف كنت فين ومع مين. روح اسال صاحبتك. ما تتكلمي عادي زي ما بكلمك، كنت فين؟ ايه؟ انت هتفرج علينا الناس. تعالي نخش جوه ونتكلم. اتفضل. انت مجنونه يا سهر، ازاي تقولي لي حاجه زي كده؟ ايه؟ خايف؟ وهخاف من ايه بس؟ انا مش قادر اصدق. تسمي بايه اللي انت عملتيه ده؟ اسميه دفاع عن النفس. من ايه؟ انت حد كان ماسك بحاجه عشان تدافع عن نفسك؟ ما قلت لي كان جالي ايه؟ وانا ما صدقتش ولا كلمه من اللي انت قلتها. وانا هكدب عليك ليه بس؟ انا متاكده ان في سر ما بينك وما بينها، وانت مش عايز تقول لي. دي بتقولي ايه؟ بقول اللي انا حاساه. انت مش حاسه بحاجه يا سهر، انت كل اللي بتفكري فيه نفسك وبس، ومش مهم اللي يحصل. والله لو ما فيش حاجه بينك وبينها، ما فيش حاجه هتحصل. انما لو في بقى يبقى تستاهلوا انتوا الاثنين. يعني انت ضميرك هيستريح لما تتاكدي ان مفيش حاجه بيني وبينها وتقولي خربتي بينها وبين جوزها؟ ما تتكلمي، سكتي ليه؟ قول لي انت في ايه بينك وبينها وانا استريح. تاني يا سهر تاني، ما قلت لك واحده حامل وجايه عشان اكشف عليها، في ايه دي؟ حتى حكايه الحمل دي مش داخله عليا. يعني ايه مش داخله عليك؟ يعني زي كل اللي قلته، انت ما تعرفش رحمه كويس، يوم ما هتعرفها هتعذرني في كل اللي بعمله ده.